عجباتك ذو الكفل؟ ذو الكفل زوينة كيكه. شكون اللي صايب هاد الكيكه؟ شكون اللي صايب هاد الكيكه؟ انت ناعس. ذو الكفل، ذو الكفل، شوف تبارك الله عليك يا لاله مروه، تبارك الله عليك. شنو ما كيعجبكش اللي يقول لك حادقه؟ قولي لها اختي في les commentaires راكي ما حادقاش. ما كيعجبهاش اللي كيقول لها حادقه. عرفتوا غادي نوجدوا لكم واحد الكيكه كديرها لينا مروه زوينه. ودابا انا شحال هادي ما بقيت صورت شي حاجة، وانا نقول اش دير، غتنوضي تصايبي هاد الكيكه غادي نبارطاجيوها مع البنات في اليوتيوب. ساهله ودغيا دغيا تزرب عليها مروه، ما فيهاش قوة الزواق وداكشي اللي كندير انا. صافي يلا غادي تبدا مروه. مروه راه حشمانه دابا. لا. ما حشماناش. يلا بداي بداي باش ما يمشيش الحال. غدير لينا جوج بيضات، انا اللي كنصور فيها وهي خدامه. خصني نصور مزيان. صافي شنو غتزيدي فيها؟ جوج بيضات كديرها في هاد ال moule هذا اللي طويل بحال هكا، تجي زوينة. شنو دارت لينا؟ كاس ديال سنيده، كاس سنيده وكاس الزيت. بطبيعة الحال داك العبار ديال الكاس ديال العنبه كديك داكشي ساهل. انا ندي عبر ودير هادي ودير هادي داكشي بالقياس ودي جات بنينه. يلا بداي. دير كاس ديال الحليب. صافي داكشي بالزربه بالزربه. خلطت البيض الحليب والسنيده، وغتزيد دابا الدقيق. الدقيق عبرات جوج ديال الكيسان بهاد الكيسان هادو، حنا كيسان ديال العنبه، واخا هادو ماشي ديال العنبه ولكن القياس راه نفسه. دابا غادي تزيد عليهم جوج كيسان ديال الدقيق. صافي غادي تغربل دوك جوج كيسان ديال الدقيق وغادي تخلطهم. غتزيد بعدا الكاكاو، جوج sachets ديال الكاكاو، جوج خمارات وفانيا وحده. فانيا راه كان خاصك ديريها الحاجة في الاول. لا ها شنو؟ لا ها هي الاخرى، هي الاخرى. لا كندير كلشي نخلط. كديري كلشي؟ شنو كلشي؟ داكشي كندير كلشي عاد كنخلط كلشي. هذه كيكة ديالها انا زعما جلست كنفهم عليها دابا. هي راه كتردز كلشي وكتسالي وكلشي بنينه. صافي دارت دوك جوج خمارات ودارت هاد جوج sachets ديال الكاكاو. فاني الفاني راه كدار في الاول، انا راه مدوزه لك وصافي. سير صافي. شوية ديال المساعدة، مازال كسوله مع الطراب. لا ما كسولاش، راه درت علينا 3 د المرات جات واعرة. قال لك كسوله نعير انا بنتي باش ما تبقاش تصايبه ليا. وصافي جات مرحلة ديال ندخلوا الكيكه الفران. ساهله. دابا غادي نحطوها في الفران، كتاخذ لها 25 دقيقة بالعبار بالحساب. فران مسخنينو على 180 درجه، كتاخذ 25 دقيقة هي طابت. صافي دخلناها للفران باش طيب ونتلاقاو من بعد ما طيب. طيب هذيك الصوص ديال الشوكولا فيها كاس ديال الحليب، كاس ديال السنيده، كاس ديال الزيت. كنصايبها شحال هادي في 2017. وهادو جوج ديال ال sachets ديال الكاكاو ولا جوج معالق كبار ديال الكاكاو ومعلقة ديال النسكافيه. كديروا بطبيعة الحال راكم عارفين الزيت والحليب، يا ربي الحليب والسنيده وهاد الكاكاو والنسكافيه والزيت، كتبقاو تزيدوه بشوية بشوية. وهذاك الخلاط راه يدك اللي كتبان، وداك الخلاط خدام وانتم كتزيدوا في الزيت هكا باش كيعقد لكم داك الصوص. كنصايبتو شحال هادي في بلاصة ما كندير كاس الحليب. المهم نفس المكونات، حليب، سنيده والزيت. بلاصة الكاكاو والقهوة كنت كندير يا اما النكهة ديال ال fraise ولا النكهة ديال الحامض، كتعطي اللون والنكهه في نفس الوقت. كاين اللي بغى زعما يبدل. المهم هي بالشوكولا كتجي احسن الصراحه. ما كاينش واحد اللي بغى يزوق شي حليوه بشي لون اخر. صافي، غادي دير السنيده. انا جاية من الجهة اللي كتبان فيها يد مروه. غتهرسي الكاس اختي. صافي، غادي دير الخلاط. المهم نتوما عارفين الخلاط ديالنا هو الترموميكس دائما. صافي، غتزيد تزيد شوية بشوية من الفوق وصافي تيوجد. صافي، راه وجد، باينة من الصوت اللي دار الترموميكس. البنات شوفوا كريم نيت. شوفوا هنايا. عرفتي انا راه حليت الشرجم غير باش يبان لكم الضو. شوف كيجي الصراحة رائع. غادي تسقيها بالحليب وغادي دير لها داك الشكلاط اللي صايبنا. ها هو الصوص اللي صايبنا ديال الشوكولا، هنايا الحليب وهنايا داكشي ساهل ماهل غير الكوك. انا بعدا كنحماق على الكوك. هما تيقولوا لي نديروا ال vermicelle وانا كنقول لهم لا، الكوك، ال vermicelle لا. يلا سقي سقي. صافي، باش ما نديروش لكم الملال خليها تسقي كيكة ونرجعوا. صافي، يلا يلا. ناقص في الجنب هذا الشوكولا. ياك ديريه. قلت لها انت ديري هكا ديري هكا، قالت لي لا لا بلاتي بلاتي، تبقاي ديري داكشي عشوائي، غير كيكتك زعما ماشي كيكة ديالك باغا ديريها عشوائية. يا راحتي شوف يا انا تبغوا الدار. صافي، غير ديري الكوك باش يغطي العيوب. غنضحك عليها اليوم مزيان اختي. انا راه كنتسنى فيها بفارغ الصبر باش ناكلها كاع، الا كنضحك عليها. سيري قوي قوي الكوك، يلا دير يلا. صافي، ها هي وجدات نينا يا لاله. بما لو وجدت الكيك اللي كتوجد لينا مروه، جيت نوريكم شي شوية ديال المعينات. عارفيني انا كنحماق على شي حاجة سميتها الماعن، اي حاجة زوينة كتعجبني الصراحة. هادو البنات جبتهم زوينين عجبوني. شوف باقي مغبرين من هنايا، جاو هكا في ال doré وعندهم هاد الغليقه الزاج فنين. هادو ب150 درهم. المهم زوينين زوينين بزاف، عجبوني انا بعدا حمقوني. حتى تقول لي نتوما رايكم كيفاش. مروه كتضحكي، تعبي كتضحكي عليا. هكا كيجيو خمسة. شوفوا ال doré ديالهم فن فن، زوينين بزاف. وجبت هاد les serviettes هادو. المهم البنات اللي بغاتهم مرحبا. هادو تيجيو 12، كيجيو ب150 درهم. وهادو البنات واعرين، انا حمقوني بعدا، فنين. هادو ديال الزبدة زوينين بزاف بزاف. هادوك les tasses خلاص وريتهم ليكم، ما وريتكمش هادو. هادو وريتهمش ليكم. فنين هاد المعلقات، شحال زوينين، عجبوني زويونين. شوفوا فنين، عجبوني. عرفتي انا راه كنحماق على اي حاجة زوينه. شوف شوف شحال فنين. ويتي ويتي باص. هادو راه ما خلاوش لي انا بعدا العقل. شحال فنين البنات، شوف ويتي ويتي. دوش عليا اختي، دوش عليا. المهم زوينين كيحمقوا. سربيتات وريتهم ليكم، غنوريكم هادو. هادو البنات فنين. هادو راه كانوا عندي في رمضان اللي فات. هادو كنت كنبيعهم ب 30 درهم وباقا. المهم هاد ال doré ديالهم هذا، حيت دابا بزاف البنات كيخافوا من ال doré. هادو والله العظيم انا قلت لكم من رمضان هما عندي، كنغسلهم عادي بحال الماء وتنمسحهم عادي، زعما هاد ال doré ما تيطير ما حتى شي حاجه. المهم ما تيتقشروش ما كيصديوش. هذا هو اللي لاحظت فيهم، انا ما كنتش عارفاهم، ولكن انا حيت اصلا عجبيني عندي منهم من نهار شريتهم باش نبيعهم. خليت ليا 6 من هاد المربعين و6 من دوك مدورين. ولا لاحظتوا انني كنت كنصايب فيهم تحلية في رمضان. المهم انا ما حطيتش لكم فيديوهات بزاف، ولكن في واحد الفيديو كنت غير بارطاجيت معكم غير داك الحطه وهذا، وكنت دايرة فيهم التحلية. رائعين، المهم زوينين، ما تخافوش منهم. البنات اللي خداو هادو ما يخافوش منهم، هادو يلا عاودوا خداو منهم البنات هاد الايامات. يعني غسلوهم على راحتكم، نشفوهم وحطوهم عادي، زعما ما كنتعاملش معاهم داك الحذر كما كتعامل مع داكشي ال doré. شفتوا فيهم هاد المدور هذا، شوفوا شحال فنيون، وفيهم هاد المربع هذا. صراحة ما عرفتوش شحال تيهز، mais هذا صغير شي شوية من هذا، اولا يقدروا يكونوا قد قد، mais انا عابرة هذا تيهز بحال بغينا نديرو مثلا سلو تيهز 150 غرام وصافي. هادشي اللي كاين، هادشي اللي بغيت نوريكم. هادو راهم زويونين البنات، فنين هادو. المهم البنات اللي بغات شي حاجة دوز عندي الانستغرام، راه كنحط لكم انستغرام في صندوق الوصف، الا بغات شي وحده تدخل هكا. اللي ما عندهاش انستغرام راه تصيفط لي message هكا في اليوتيوب، ولا دابا نحط لكم الرقم ديال التليفون ديال اللي تواصلوا معايا فيه الا بغيتو هادشي وصافي. هادشي اللي كاين. وهنا غادي تقطع لينا مروه الكيك باش غنخليها تقطع على راحتها حتى ترونو كامل. دابا لو بغيت نصور فيها. شوفوا البنات جات زوينة بحال دائما، تتبان لكم انها مدقصه ما والو. عطيني اختي، عطيني ندوق، غتذوقي انت الاولى. يلا باش تعطيني. خدات هي كلات. ها بدي اختي نعطيهم الراي بصراحة، والله البنات كتجي زوينة قبل كاع ما ندوقها، والله رائع بالله. غادي تجربوها غادي تحماقوا عليها. فنه فنه. عجبو كيكة، عجباتك دول الكفل، دول الكفل زوينة كيكة. شكون اللي صايب هاد الكيكه؟ شكون اللي صايب هاد الكيكه؟ انت ناعس. دول الكفل، دول الكفل. شوف قول لي هاد الكيكه شكون اللي صايبها؟ دول الكفل قول لي شكون صايب كيكة؟ شكون اللي صايب كيكة؟ صافي بغاش يقول لنا شكون اللي صايب كيكة. شوفوا انت اختي بنتي راه ولات حادقه، غير هو الصراحة الاضاءة ما معاوناش. شوفوا شوفوا الزين كي دايروا الجمال، تبارك الله عليك يا لاله مروه، تبارك الله عليك. شنو ما كيعجبكش اللي يقول لك حادقه؟ قولي لها اختي في les commentaires راكي ما حادقاش، ما كيعجبهاش اللي كيقول لها حادقه. ايوا صافي هكا كنكونوا البنات سالينا الفيديو ديالنا. نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم، وغادي نتسنى التشجيعات ديالكم على المشروع ديالي الجديد اللي بديت البنات. وهادشي اللي كاين، نخليكم على خير حتى نتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله. وما تنساوش اختي تشجعوا مروه في les commentaires باش تبقى تصايب ليا الكيك دائما.